استنوا استنوا النبي لحم اطلع. هم عندهم ميكانيكا يعني كلهم اهلهم هندسه. احنا عايزين نطمنهم ان مهما كان الامتحان صعب هم حلمهم اصعب وشويه اراده وصبر هيوصلوا. يعني احنا حاسين بيهم عشان كنا في نفس الموقف والامتحان ساعات بيجي تقيل شويه وهم بيحسوا ان هم خلاص حلمهم ضاع وتعب السنه كله راح. فاحنا عايزين نطمنهم وفي نفس الوقت البلد دلوقتي كلها وحشه قوي وكل الناس متضايقه وزعلانه وكده. احنا عايزين نبسط الناس يعني عملنا سمايل فيسز وبون وبلالين وحاجات كده وزعلانه على الناس وشفنا ضحكه ضحكه من كل الناس. دي اسعد حاجه في الدنيا ان حد ما تعرفوش تسمعي منه دعوه ما كنتش تتوقعي. احسن حاجه احنا مش تبع اي حد. في ناس كتير سالتنا من اخوان احنا مش تبع اخوان ولا تبع اي حزب. احنا بس شباب اعدادي هندسه حد فينا فكر الفكره دي هو احمد ابراهيم وقال لنا واحنا كلنا عجبتنا يعني وحبينا نعمل حاجه بس مش عارفه. طب انتوا كنتوا كاتبين على البوستات اللي انتوا ماسكينها اضحك. انتوا كان هدفكم ان انتوا تطلعوا بس البسمه على وشوشكم؟ اه طبعا اهم حاجه بس ما تضحكوش يعني ايه عشان صعوبه الامتحانات ولا انتوا حامله؟ لا دي حامله دي حامله في هندسه اسمها ليه. لا دي اول خطوه فيها ودي اول مرحله فيها ان احنا عشان هندسه فكرنا ننزل لطلبه ثانويه عامه اللي هم تخصص علم رياضه عشان النهارده عندهم امتحان ميكانيكا علشان نقول لهم دي اول خطوه لينا اللي هو اعدادي اللي هم ثانويه عامه. بعد كده هيكون ليه مراحل ثانيه.